علاش عليا نروح نتقهوى برا ب100,000 وانا نقدر نوجد هاد la table كامل ب400,000؟ وكيما على بالكم كل week-end لازم ندير حاجة spéciale la famille تاعي، mais ما كانش عندي كامل قضية، كانوا خاصيني هكا شوية حاجات، ما يكفينيش نخرج نقضي ونطيب en même temps. Alors بديت نطيب ورحت l'application FNDM اللي كنت déjà هدرت لكم عليها، داروا لها mise à jour، راهي تخدم بالذكاء الاصطناعي، وماشي غير يليفريو لكم ماكله، تنجموا même تدخلوا ال magasin عندهم لداخل تقضيو كامل واش خصكم. كيما كنتو تشوفوني انا ديت واش كان خصني ونحل معاكم واش لحقوني: القهوه، البيض، الماء و chocolat à tartiner. الحوايج الاخرين كانوا عندي كيما البنان، شوية تاع les fraises، ثاني المارغرين ما كانتش عندي، والمعجون. وجدت les crêpes، هاد les pancakes اللي راهم ترند تاع البنان. طيبت كل حاجة ومن بعد juste وجدت les croissants salés. هنايا زدت لهم الفرomاج، البيض والطوماطيش، mais كنت vraiment حابة ندير لهم l'avocat، ما كانش عندي. رفدت دوزاني وقلعنا ولحقنا للمكان الجميل، ونخليكم تشوفوا la table تاعي كيفاش وجدتها، ونقول لكم ما تنساوش تيليشارجيو l'application FNDM parce que تسحقوها بزاف في حياتكم اليوميه، تنقص عليكم بزاف تعب.